السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايب؟ إن شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية ربي. اليوم راح أشارك وياكم طريقة المحشي، ويعني محشي ما راح أضيف له شي بس ما عدا حج أحمد، احنا البصل نقول حج أحمد ترى. وهنا راح أسوي وياكم كباب طاوة وكباب عروق همه، وراح أسوي تحلاية كلش بسيطة وبنفس الوقت سهلة التحضير. خليكم ويانا إن شاء الله ينال إعجابكم الفيديو. قبل كل شي لا تنسونا باللايك على هذا التعب كله لا تنسونا باللايك ودعم للقناة. وطبعا اللايك هو مجرد يرفع الفيديو ليشوفونه أكثر عدد من الناس، وشكرا لكم. هنا نبدأ، خلينا ويا الفيديو مالتنا. طبعا بلشت قصت الأثرم المواد. راح أضيف باذنجان شنو مدة السحقات. راح أضيف الطماطة وبتيته وبصل، وضفت الثوم همه، وراح أضيف اللحم. طبعا أنا ثرمته ناعم، يعني المرة ما ثرمته بالثرامة، لا ثرم يدوي يعني هالشكل. طبعا عندي هواية إلى طرق الحج أحمد. الحج أحمد شنو أذوني إذا كان أكو سحقات بسبة الصيام هاي من التعب. فأنا كل مرة أضيف له يعني فلفل بارد، بصل، باذنجان هالشكل، وإلي طريقتي بهذا الشي. بس هالمرة لا، إذا بس شجر أضيف له غير شي. هالمرة سويت شجر بالصلصة، يعني كلش طيبة صارت. هنا برشت برش بتيته وبصل ثرمته وطماطة ثرمته وكرفس شوية، وضفت لحم بيلية طبعا على مود يعطي دسومة وكلش طيب. هنا ضفت شوية بهارات المشكلة 7 بهارات وشوية كركم، وضفت طحين. وطبعا هذا كباب عروق هنا مثل ما تشوفون. والصراحة عجنه كل زين. طبعا ما حاجة ماي لأن الطماطة بيها ماي، وما ضفت ماي الصراحة، وما ضفت حتى خبز لو بقسم لو شي. واكتفيت بالطحين وضفت له شوية ملح. هنا مثل ما تشوفون راح أبلش بالفطور. طبعا هنا عندي طماطة وبصل وتمن وهم لحم مثروم ويالية، وضفت بوتية همه. واللي بداخل الشجر، اللي بداخل الشجر الحج أحمد اللي بداخله أنا ما أذب بني. هسه هاي مو حفظته هالشكل، راح أثرمنه وأضيف له ويا الحشوة، يعني ما لي شي. أنا هاي طريقتي بالحفر مال الشجر، يعني لا تتمزق عندي ولا شي، يعني هالشكل أسيطر عليها. اكو محفارة يعني يبيعون عندها. شوفوا هالشكل راح تصير لازم من داخلها. هنا ضفت هم شوية زيت، وضفت شوية ملح. طبعا راح اسويها مالحة، يعني ما راح اسويها حامض حلو لو هيجي. هنا أنا طبعا بعدني ما ضفت، راح اضيف شوية معجون، وراح اضيف شوية بهارات زبط معجون، وضفت شوية بهارات المشكلة. وهاي هي الحشوة مالتنا صارت جاهزة وطيبة بنفس الوقت. هنا بديت احشي بيها. طبعا تقدرون ما تخلون الحشوة تطلع من عندها، بس انا اصلا الحشوة حتى من زادت خليتها فوقها، يعني طيبة هي هالشكل. ما خليت مجرد بس الشجر. وهاي هي. هنا راح ابلش الصلصة اسويها. شوفوا هالشكل. ضفت شوية زيت وبصل، صلصة يعني أمازيكها مثل ما نقول، يعني هالشكل. هنا ضفت
طبعا انا ما اريد البصل كلش يتحمر، بس مجرد يعني يذبل بالزيت. هنا ضفت له شوية معجون، ونبدأ نحركه هالشكل لحد ما يعني يجانا السوا، لحد ما ريحة المعجون تطلع عندنا. يعني ما اريد ان المعجون يبقى مثل ما هو، لا اريده ينحمس زين على مود اضيف له الماي. هسه مثل ما تشوفون ضفت له الشجر هالشكل. طبعا راح اخلي له مقدار من الماي يغطيه على مود يستوي عندنا كلش زين. شوفوا خليت الحشوة زادت، ما ضميتها، لا خليتها فوقه، وراح اخليها تنطبخ كلش زين لحد ما تشوفون التمن استوى والشجر استوى. ضفتها خليتها على صفحة لحد ما نقضي الكباب الطاوة وياكم هالشكل. طبعا انا عندي طريقة الكباب الطاوة، اهم طريقة ثانية. تقدرون تطبون للقناة وتشوفونها، هم كلش طيبة بنفس الوقت وسهلة التحضير مالتها، طعمها كلش طيب. هنا مثل ما تشوفون بلشت اقلي وجبة، يعني ما قليت هواي، وتقدرون تشيسونها وتضمونها هاي العجينة، يعني بتطلعون وجبات وجبات من عندها، يعني مو إلا تسوونها كلها سوا. أنا بصراحة دائما أسوي شي أكثر على مود أضمن من عنده بالمجمدة، إذا يوم يعني أحتاجه عندي بالمجمدة طلعة قبل وقت بس أقلي، يعني ما عليها أي شي العجينة، لا تخرب عندكم ولا شي. اللحم دائما بنات، الطريقة مالته دائما اللحم لو تثرمونه بالبيت تجيبونه أطيب وأحسن. ودائما إذا ما متوفر لي تقدرون تخلون شحم، يعني يعطي طعم كلش طيب إلى درجة يعني طيب بشكل. تقدرون يعني إذا تثرمونه عند القصاب قولوا له خلينا شحم وياه شوي، يعني هالشكل أو ليه. أنا صراحة أجيبنه بالبيت يعني أثرمنه، يعني ما أحب القصاب هو يثرمه وهيك شي. هنا مثل ما تشوفون خليت يتقلى عندي. هنا راح أبلش وياكم طريقة التحلاية. التحلاية راح أسوي اليوم كاستر بالبرتقال والجلي. طبعا هواي بنات يقولون الجلي من نصبه فوق الكاستر يعني يعني مثل ما تقول شلون يمطر ينزل جوا الكاستر، الجلي ينزل جوا مال ويا الكاستر. لا هاي الطريقة شوفوا بنات، طبعا هذا حكي موجه للصغار مو للكبار، لأن ما شاء الله يعني الكبار أكيد كلهم يعرفون هاي الطريقة. لا تضيفين الجلي وهو الكاستر حار، دائما خلي الجلي العفو الكاستر يبرد يلا تضيفين الجلي. والجلي إله مقاديره طبعا، لأن مو كل جلي يتحمل الماي. هنا أنا طبعا هالطعمة كلش بالبرتقال كلش طيب، يقدرون يجيبونه كيلوات. هذا أنا أجيبن كيلوات الكاستر صراحة. هنا شوفوا لونه، هذا هو لونه المضبوط يعني لونه برتقال. ضفت كل غلاص من الماي معلقة واحدة من الكاستر. هنا مثل ما تشوفون هالشكل، وراح اخليه يبرد ونبي نبدي نسوي الجيلي. طبعا ضفت شكر قلاص واحد وثلاث قلاصات من الماي ومعلقتين متروسات من الكاستر، وضفت حليب همه 3 معالق. كل ما يكون الحليب أكثر كل ما تكون الكاستر أطيب. هنا مرحلة الجيلي ضفت قلاص من الجيلي، من قلاص من الماي، الباكيت واحد من الجيلي.
على مود يطلع عندنا طبقة الجلي ثخينة وكلش طيبة. شوفوا هنا برد عندي، وبالمعلقة يعني رقم برد، بس ما أصب لنا يعني كم كيلو بقلاص لو بشي، لا بالمعلقة وعلى كيفي يعني هالشكل. شوفوا هاي هي، يعني ما يظل شي كلش سهل وطعمه كلش طيب، والكبير والصغير يحبه. هذا الطبق من الحلو، والزينونة حسب رغبتكم. سهمكم مليون عافية يا ربي. وهنا سفرتنا كملت، وهذا هو المحشي مالتنا كمل. طبعا احنا نحبه هالشكل اذا كانت بالصلصة الحمراء. وهذا هو الكباب كمل، وسفرة دايمة علينا يا ربي، وربي يشبع كل جوعان ان شاء الله، ويديم علينا النعمة. وسهمكم مليون عافية يا ربي. هنا مثل ما تشوفون طبعا ورا الفطور لازم استكانة الشاي تعدل الراس، ويا حبشكلات كلش بسيطة. وسهمكم مليون عافية. وهنا راح ألتقيكم فيديو قادم إن شاء الله. تحياتي لكم، مع ألف سلامة.